السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، علومكم اخباركم؟ ادري انكم بخير ما دام انكم قاعدين تتابعوني على اليوتيوب. اول كومنتار بصوتي، واليوم ما بطول عليكم، بخش على طول كني من زمان معاكم بالمايك. وانا اليوم قاعد العب هابي ويلز. لقيت لعبتين جديدة نزلت هنا. نخش هذه لعبتين، هذه وهذه، بوريكم هي ان شاء الله. يلا اول واحدة ناخذها، بسم الله. يلا ان شاء الله بس تشتغل ما تفشلني. هيك يلا. ما احب هذه الشخصية، احسها معوقة. هاي يلا. مرة ما احب هذه الشخصية. احسن شخصية على ما اعتقد ابو ولده ابو دراجة. احس اذا نقص كذا قدامه حجر ولا شيء يرجع على ورا. ايه لقيناه. اصلا مش ذا. يا ليل. ايه، وين رحنا؟ ترى والله اعتبر هذول محترفين اللي يسووا زي كذا. انا نفسي ما اعرف. هيا دخلوا لك طرزان صار على غفلة. ايش ديناصورات ومدري ايه، رجعونا ايام العصر الحجري، وهذا مسكين ميت الديناصور. وراه نشب. احلى حركات. بيض. وراه ديناصور يلحقني. اه صديق، وقف. صديق. الله فرم اختي. صديق ايه. يشوت بعد. الله مو بسهل ذا. طيب يلا نشوف غيره. نشوف الجديد هذا اللي حطوا لنا اياها بعد. 3D و HD. يلا بسم الله. وراه ما دخل. اخي غريب، لابتوب يقعد يطول. يا حرامي سيارات، الله نزل نصك سيارة ثانية. لا حد يضحك، والله ادري اني سامش. وراه قام يدعس في خلق الله. والله ذكراني ول. وراه طلع مع الشباك ذا. هذا مو بالولد. اي صديق، وين ولدك؟ اسلام. تقطعت يديه جوا. والله شكلنا ما راح نكمل. طيب هذول لعبتين جديدة واخذوا مننا 4 دقائق. لا نكمل احسن. نخليها 8 دقائق. ترى انا والله لو علي متابعين ومدري كيف كان وصلت 25 دقيقة، لكن يمكن ما تتوفق قناتي بعدها اسكرها على طول. لكن ان شاء الله نوصل مستوى عادل، ودحوم ومشاري خالد الكويت. ان شاء الله.
شاء الله كل كومنتاري كذا. ترى هذا احسن مود عندي. وراد قلب ذا. لا وش طلع. يلا بسم الله. ترى هذا احسن شخصية عندي. لعب كله ما لعب الا بهذا. هو ولده هذا. بس ولده سبحان الله ازمة. وراه كل ما مشي تقلب تقطعت يده. قطعت رجله. وعلقنا هنا. نفسها. يا اخي في ناس سبحان الله يرفع الضغط. ما لهم داعي يسووا مراحل. ولا اللي يرفع الضغط زيادة زيادة لا. يسوي لك مرحلة دوبك تبدأ تلعب تقطع صرت أعضاء بشرية يا أخي طب ليش تسوي مرحلة. والله يا رجال عالم. حد الحين ماشيين كويس. وصلنا كويس. طيب نشوف. هذا شايب غذبحني. ايه شايب. زي ما تجيله الا كذا. ملعون. شياب اخر زمن. ايش الثاني. اوريك الشايب انزل لي. اوت بابا نويل. عيب عليهم شياب اخر زمن. اه الولد مسك فيه. الشايب مسك الولد. ورا هذا طار من الدراجة. رجلينه تقطعت مسكين. الشياب مسكوا في بعض. الله يعينهم بس. كم دقيقة الحين باقي 8. خلاص يلا نوقف 8. ان شاء الله اذا لقيت دعم. من يوم ما القى دعم ان شاء الله بنزل كومنتات. والسلام عليكم. نحتاج ايه نسينا لايك وسبسكرايب ومفضلة على كيفك بس اهم شيء لايك وسبسكرايب. والف شكر. مع السلامة.